بسم الله، السلام عليكم. عندنا في هذا الفيديو غادي نوري لكم واحد العطب اللي في هذه المصبانه، واحد العطب نتاع هذا البولي هذا اللي داير واحد المشكل نتاع الصوت والماء كيقطر من تحت من البولي. غادي نخدموا هذه المصبانه، غادي تشوفوا الصوت من قبل لا نركبوا البولي، والصوت كي غادي تولي من بعد ما نركبوا البولي. سمعت الصوت، حتى الطريقه نتاع التصبير ما بقاتش عاديه. غادي نوريكم الطريقه نتاع كيفاش كنفتحوا هذا. عندنا في لي ماتيريال عندنا تورنيفيس بلا بانس تورنيفيس ميريكان. كنحيدوا هاد لابارتي هادي، ها هي نحلوا هاد الفيس هذا. من بعد ما كنحيدوا هاد الفيس هذا، ها هو هذا حنا حيدناه، كنحيدوا هاد لابارتي، ها هي. غادي نحيدوا لابارتي اللي في التالي نتاع المصبانه. غادي نوريكم الطريقه. عندنا هاد البولي، عندنا في لي مارك كاين هاد الماركه كاين فيها الكاري، وكاين اللي فيه الفيلتاج، وكاين هاد المسافه، كاين اللي عنده هاد الكاري طويل وكاين قصير. ملي تمشي عند المشتري غادي تدي معاك البولي القديم باش يعطيك عليه واش الكاري طويل ولا قصير. الطريقه كيفاش كنفتحوا هاد لابارتي التاليه نتاع المصبانه، كنحيدوا هاد لي فيس هادو كلهم، هاد لي فيس، وكنحيدوا هاد لي فيس اللي شادين الموتور، وكنجبدوا هذا نتاع الفيدونج. كنحيدوا هاد التيار تاع الفيدونج، نديروا له هاد الطريقه، وكنحيدوا هاد لي فيس هذا الفيس الاول. من بعد ما حيدنا هاد لي فيس هادو، كنحيدوا هاد لي فيس هادو تاع اللي شادين الموتور باش يمكننا نحيدوا هاد لابارتي. هذا الفيس الاول، هذا الفيس قرب مزيان لهنا، هذا الفيس الاخر، وهاد لابارتي كتحيد. كنجبدوا هاد التيون تاع الفيدونج كنحيدو بهاد الطريقه هادي، كنحيدو هاد لابارتي كنجنبوها واحد شويه هكا. هذا هو البولي اللي عندنا فيه المشكل. ها لي فيس باش كيركب قربوا لهنا على حساب هاد لي فيس. ها لي فيس عندنا 4 لي فيس، كاين 1 2 3، ها الرابع. ها لي فيس كنحيدوهم ب4. غادي نبداو بالفيس الاول، من بعد ما حيدنا لي فيس ب4 اللي شادين هاد البولي، كنديروا لهاد الطريقه كيتحيد سهل. ها هو كنجيبو عندنا البولي جديد، ها هو نفس المسافه، ها انت الكاري ها هو ونفس المسافه. كاين اللي عنده المسافه صغيره، هذاك مصبانات نوع اخرين. هاد الطريقه هادي ركبوه، ها بلاصه لي فيس ب4. ها هو الفيس الاول غادي نركبوه، من بعد ما ركبنا الفيس الاخر والرابع وثبتنا البولي في المكان نتاعو، كنردو هاد لابارتي للمكان نتاعها. متنساوش هذا نتاع الفيدونج، هذا نتاع الفيدونج هو، وكنردو هادي كنركبو لي فيس في الاماكن نتاعهم. هذا الاول. من بعد ما ركبنا لي فيس تاع هاد لابارتي، كنردو هاد التيون تاع الفيدونج للمكان نتاعو، وكنثبتو الموتور بهاد لي فيس هادو نتاعو. كنثبتو هاد الموتور هذا بهاد الطريقه هادي من الفيس الاول.
هذا كنركبو الفيس التالي نتاع الموتور. بعد ما ثبتنا كلش، هانتوما امامكم ها البولي الجديد اللي ركبنا. هادي كتبقى لنا الكروه، كان عندنا المشكل في الكروه. هي ملي كتمشي لعند البائع كتشري الكروه، كتدي معاك القديمه هانتا 650 او، ها نفس الكروه ولكن شكلها لنا هادي ضعفت وهادي الشكل الجديد. غادي نركبوها في المكان نتاعها. كنركبوها في هذا البولي الاول، وكنركبوها في البولي اللي بدلنا. الطريقه راه سهله. ها هي ركبنا الكروه، شاده البولي الاول، البولي الثاني. من بعد ما ركبنا البولي والكروه كنركبو هاد لابارتي، كنرجعوها للمكان تاعها. ها هي المكان تاعها. كنركبو هاد الكرو اللي كيشدها باش كتثبت مزيان. من بعد ما ثبتناها بهذا الفيس هذا كتثبتها مزيان، كتزيرها مزيان وكتركب هاد لابارتي اللي كتغطي تحمي هاد الفيس. من بعد ما ثبتنا كل حاجه في المكان تاعها غادي نخدموها. ها هي ولات العاده الطبيعيه تاعها وما بقاش داك الصوت المجهز. كنتمناو تساندونا في هذه القناه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.